جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. شو يا أستاذ؟ جبت لنا المصاري معك؟ بدي أشوف ابني بالأول. ابنك عنا، لا تخاف. أصلاً نحن ما بيهمنا ابنك بالمرة. اللي بيهمنا بس هي المصاري اللي جايب لنا إياها. وين المصاري لشوف؟ لا، ما راح أعطيكم. لا، بدك تعطينا إياها. إيدك، المصاري بعد ما أشوف ابني. اوعك تتمادى، نحن هون اللي بنأمر وبننهي، عم تفهم؟ ما راح أعيد كلامي. انت هلا تعطينا المصاري وبترجع على بيتك بتلاقي ابنك هنيك معزز مكرم. يلا لشوف. لا ابدا، بتخلوني اشوف ابني بالاول، والا ما راح تاخذوا ولا فرنك مني، عم تفهموا؟ هات المصاري عم قلك. خبروني وين ابني بالاول والا رح تندموا كلكم. والا رح تندم. اوصل، نزل شد عم قلك، نزله على الارض.